أفضل مسار الهايك في بوابة السماء. إن شاء الله المسار يعتبر بسيط، ولكن جغرافيا وجيولوجيا وايد جميل. إن شاء الله مع الشباب نطلع ونكون رحلة جميلة إن شاء الله. نسخن العضلات، منين سخنان خلاص نطلع فوق عادي. فاتح فوق في مسار مهمش، في مسار وين الأصعب؟ لا وين الأصعب؟ هذا أصعب. هذا أصعب رحلة. المرة الأولى؟ هايكينج؟ إيه. ما المرة الأولى؟ كذا مرة. أيوة طبعا هذه المحطة الأولى حالنا اليوم. كيف انطباعاتك المبدئية؟ تعبان. يا مستخدم يا دينا. امسك امشي. هذه فتحة جيولوجية متكونة، لكن من نادر تشوفها يعني في العالم، ومعنا في مسقط. المكان صراحة تحفة من إبداع الخالق صراحة. المكان لما توصل هنا ما تقول هذا المكان في عمان صراحة. فرصة سعيدة صراحة من نزور المسار. ايش يطلق عليها؟ ما في اسم معين، لكن حاليا يطلق عليها بوابة السماء. شيء عجيب. أحمد الحبسي بس أقول لك صاير طرزان، بس طرزان صخري. والله شوف اهم شيء اللمه، التجمع هذا رياضي، يعتبر رياضي يعني. شوف يعني تسلق جبال، في تسلق، في نزول، في صعود، في كل شيء. ف تطلع برا العمل وتتجمع مع الشباب العمل، يعني تحس ان متعه اكثر. شيء جميل يعني. كل فتره بين فتره نكررها يعني. نتمنى ان شاء الله المرات الجايه يكون عدد اكثر. طبعا نحن ما تكلمنا عن قرية سعال. قرية سعال من أكثر المسارات فيها في مسقط، من درك سعال إلى هذه بوابة السماء، وعدة مسارات ثانية. هذا واحد من المسارات، وممكن تتفرع فيه مسارات ثانية يعني. بعد ما تخلص من القارورة في طريق عشان اسمه هذا حفاظ على البيئة. طبعا الهايك توزع في بعض المسارات، يفضل انك تمشيها في الشتاء والصيف عادي. في الصيف في بعض المسارات تكون داخل المدينة عشان تتجنب أشعة الشمس، وهذا أحد من المسارات اللي ممكن نروح لها في الصيف.
والله دائما مسير الجبلي مغامرات، يعني والله هي ممتع شيء بالرحلة ولمة الشباب. دخلنا على المسار هذا وشفنا مناظر يعني يمكن صعب انك تشوفها، بس تسمع عنها يعني مستحيل تتخيلها هي كمناظر جميلة. هذا المكان ما يوصله الا الاشداء الاقوياء. المكان ما يوصله الا في قلبه في شعر بس. صراحة مناظر جميلة جدا جدا جدا، ما توقعت اني مسقط فيها كذا. انا على بالي مسقط بس مدن وشوارع بس، لكن المكان هذا غير صراحة. كل الشكر للكوتش قيس ايوب، جزاه الله خير في اجازته السعيده بدانا على نفسه، جزاه الله خير. في نهاية المسير نشكر دائرة العلاقات العامة بوزارة العمل على جهودهم في تنظيم هذا المسير والتنسيق مع كل من الكوتش عبد الرحمن وقيس، جزاهم الله خير. أيضا ما قصروا معنا، أرشدونا للمسار والتزامات السلامة أثناء المسير، ونشكرهم صراحة. نشكر الشباب اللي شاركوا أيضا، جزاهم الله خير، شجعونا على المضي قدما في المسير، والقادم إن شاء الله بيكون العدد أكبر.